عليكم. غنديروا واحد الجولة ان شاء الله هنا في مدينة اكادير، هنا في la ville، في المدينة ال centre ديال اكادير. غنضربوا واحد الدويره ومن بعد نمشيو la côte اللي معروف عندهم هنا. يلاه شوفوا معايا الطريق. المهم راه الدنيا تنقات شوية. خصوصا هاد المنطقة هذه شوية نقية. هذه هي الطريق ديال امل لاي واي. اليوم يمكن تلقاو الانطلاقة ديالو. المهم هذا مكان غنمشيو هنا ونمشيو شي هضره، من بعد غنشوفو la côte ونضربو شي دويره في مارينا. المهم نمرو هاد الاحياء اللي كاينين هاد المناطق الزوينة. اكادير كاينه فيها الخضوريه تبارك الله، داروا المناطق الخضراء، خصوصا دابا مع كاس العالم وكاس افريقيا ديال 2024. ها هي الولاية، هذه هي الولاية، ولاية اكادير. الشاطئ المينا. المهم هاد الجردة هادي ناضية تبارك الله، بانت ليا خضراء. الدنيا زوينة هنا، الدنيا خضراء هنا تبارك الله. المهم من هنا نهبط la côte. الدنيا عامرة والجو بارد. المهم اكادير ما تفهم فيها والو، واخا الصيف الدنيا باردة شوية سخونة. المهم الجو مزيان واخا هكاك البحر عامر. دابا هاد la côte عامرة تبارك الله. المهم هذه هي الدخلة ديال مارينا، هي هذه. ابو الهواسه، ها هي جونيروي، جورينوي، هذه هي جورينوي. جور. راه حيت انا عندي مشكل في النطق مع هاد السنة اللي مشات ليا ولا عندي النطق مفرفرش. المهم هذه هي القهوة ديال مارينا، يعني هنا كاين الريستوات والقهاوي ديال الماكلة وقهاوي ديال الشيشة وكلشي اللي بغيتي كاين هنا. وكاين حتى البيارات وداكشي اللي كيبيعوه فيه، هادشي ديال السوفونيرات كاينين هنا. هادشي اللي كاين هنا في مارينا. مارينا باقا لقدام، هذه هي الجوية ديال la côte. دابا الدنيا خاوية هاد الوقيته هادي، ما عمرهاش بزاف بالنسبة للخاوي. حتى العشية عاد كيعمر هنا بزاف. دابا البحر اللي عامر شوية لتحت الرملة، اما هنا الفوق حتى العشية عاد كيعمر، كيكون بوم بالبشر هنا كامل عندنا واحد. هنا كيكون عامر، كيكونوا فيه دوك الالعاب وداك المصورين اللي كيصوروا الناس، هذوك اللي كيصوروا كيصيفطوا في الواتساب، كيكون هنا بوم بالمصورين. دابا لتحت عامر. يلا عيشوا معنا. القاديره معروفة بالكوار، منطقة سياحية بامتياز. هادشي اللي كاين هنا في هاد المنطقة. هذا راه كان غيشد واحد البوليسي تما كيتسنى اللي جاي كيشقمو، اللي يحرق هاد ال interdit مع ما كتبان. دابا انا راه في interdit، حتى نرجع نوريه لكم في interdit، واللي ما شاف ال interdit كاين واحد البوليسي تما معاك كتخرج من تما كيقول لك اجي لهنا، راه جاي interdit. ها هي مارينا، مارينا دو اكادير. واقيلا ما يخليونيش ندخل بيكالا، ما عرفتش نشوف، ولكن بوحال ما كيخليوش واقيلا بيكالا، كتدخل على رجليك، ما كيخليوكش تدخل بيكالا هنا لداخل مارينا. جهة الباطوات وداك الشيء كما كتشوفوا الدنيا خاوية دابا حتى العشية عاد كتكون عامرة. النقل الاجتماعي الجماعة، transport نشوف، ولكن محال. هذه هي الدخلة ديال مارينا، ما يخليوك لا محال. نشوف يدي اش غيقولوا لي، غنشوف واش غيخليني ندخل ولا لا. ما كيقول لك والو، كيخليك تدخل. مع بانيه ال barrière قلت واقيلا هادو ما يخليوكش تدخل مارينا لداخل، ولكن كيمكن لك تدخل، ما قال لي والو. اصلا كاينين الطوموبيلات، ولكن هادو كيجيو لوطيلات واقيلا، وهادوك اللي كيكريو الديور هما اللي كيدخلوا بزاف هنا بالنسبة للطوموبيلات، حيت الطوموبيلات دايرين لهم ال barrière ما كيدخلش اي واحد. اللي يبان لي انا هنا كاينين البوتيكات، كاينه زارا، كاينه سيليو، وكاينه هذيك السفينة لداخل، كاينه واحد السفينة لداخل، ما عرفتش واش باقا ولا لا. كيتصوروا مع الناس بزاف. نمشيو نضربو دويره تما. ها هي مارينا، نضربو دويره ندخلو لهنا. ها هي البوتيك ديال زارا اللي كاينه هنا، وكاينين هنا القهاوي، كاينين الدراري كيعوموا هنا، وكاينه واحد السفينة هنا كيسميوها سفينة جاك سبارو. ما عرفتش واش باقا ولا حيدوها. هذه ما كايناش هنا، ما عرفتش واش ايه ماشي هنا يا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كاينه في الجهة الاخرى. تلف ليا الطريق والله الا تلف ليا الطريق. كاين السفن هنا، كاين كاين هاد الباخرات اللي كيبلاصيوهم، كاينين ديال ماليهم، وكاين هادوك اللي كيكريو اللي كيديروا الخرجات هنا. 250 درهم، 250 وقيله 300 درهم كدير خرجه، كتدخل شوية لداخل كتعمق في البحر. 250 درهم وقيله فيها الغداء، فيها الغداء وقيله، والفطور عاوتاني كتزيد عاوتاني كتخلص. المهم ابتداء من 250 درهم كيديروا هاد الخرجات هادو. نمشي ال quad، اشوف من ال quad jet ski. quad مالنا حنا في الرملة، هذا ال jet ski ماشي ال quad. السي رشيد زكي معانا. المهم انا دابا طالع لاكادير وفلا، ها هي الطريق، ها هو التليفريك. المهم دابا الطوبيس اللي كتطلع ليا الطاكسي، الطاكسي كتطلع ب 10 درهم للواحد، اما الطوبيس كتطلع ب 8 درهم aller retour. تسنى عاوتاني الطوبيس اش هبط. المهم يلا هذه هي الطريق وطلعها هي، والله الا طلع هي يلا حتى لتما. هاد البلاصة ديال الحوانت فاش كيطيبوا الحوت وكيطيبوا المخيلات هي هادي، كانت داخل في المرسى وحلوهم لهنا تيقادو تما وعاد يديهم. هذا هو المنظر. انا دابا طالع باقي لا كادير وفلا. المهم هذا الله الوطن الملك اللي كيبان لينا اللي معروف، والدغموس. الدغموس هنا موجود، وشجر الاركان هو اللي معروف، اكادير معروفة بالاركان اصلا. وهنا الله الوطن الملك كيصاوبوا فيها داك الضواوي داكشي، الانعكاس دابا داك الضو كيضرب في داكشي وكيعطي داك الله الوطن الملك. انا طالع، المهم هي طلعه طلعه، ولكن ملي غترجع هبطه وحده انت في التحت. غنشدو شوية هاد الشيء، خرجوا الطوموبيلات ندير ليهم الرك، الرك ما جا. المهم ها المرسى من تحت، الضبابه والمرسى، المرسى هنا واكادير. المهم هادشي اللي كاين، الله الوطن الملك هو هذا. المهم طلع هاد البلاصة عاوتاني كيبان لك هنا لتحت بحال غادي الانزا، هنا كامل محسوب على المرسى. هنا فيه الباركوات، وهنا لقدام كاينه الطريق كدير الانزا، وهاد الطريق اللي كدير الصويره هي هادي. دابا الضبابه ما كيبانش بزاف. المهم اكادير وفلا هي هادي. المهم باقي غنطلع، وكاين واحد piscine هنا ديال دنيالاند جديد يلاه تحل، نطلعو نضربو فيه حتى هو دويره. هاي كاع ما كنتش كنصور اصلا. المهم piscine راه كاين فوق، غنمشيو نطلعو عليه يلاه تحل جديد. المهم شي 250 درهم في الاول، كاين 180 دابا ولا 250 درهم، ما عليه الطلب. داكشي علاش زادوا ليه في الثمن. السلام عليكم. بخير بخير الله يحفظك. شحال هاد la piscine دخلها؟ 250. 250. والصغار؟ 190. 190. هنا ممنوع الدخول؟ غادي يعني راه دير غير تما وغترجع. ياك صافي. دابا سدوه. ها؟ سدوه دابا سدوه. امتى كيسدوه؟ 6. 6. 10 6. شكرا. ماشي مشكل. مرحبا. كيما شفتوا معنا راه كيبدا مع 10 حتى 6، 250، صغار 190 درهم. بشاخ. دابا الهبطة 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 الهبطة. هبطنا في اكادير وفلا، واخيرا معنا هبطنا.